إذا كنت شخص دايم تصور بآيفونك، سواء فلوجات أو توثق لحظات أو حتى إعلانات وغيرها، هذا واحد من أفضل الستاندات اللي قد مرت علي واستخدمتها، من شركة يولانزي، وموديل هذا الإصدار MT85. الحلو فيه إنه سهل وبسيط جدا وما راح يتعبك بالاستخدام. القاعدة اللي تثبتها على الأرض راح تكون 4 أرجل مو 3 مثل باقي الستاندات، وهذا راح يعطيه ثبات أقوى وأفضل. واللي يميز هذا ال stand انك ما راح تبذل جهد عشان تفتح ال stand وتثبته على الارض، كل اللي عليك ترميه على الارض وهو راح يثبت بكل سهولة، بالاضافة الى انها راح تقدر تزيد من ارتفاعه ويوصل الى 1.5 متر تقريبا. وقاعدة التثبيت اللي راح يكون فيها الايفون راح تكون تدعم ال MagSafe، وبيثبت فيها الايفون بشكل مغناطيسي قوي ثابت وتخليه بالطول او حتى بالعرض. انا عن نفسي جربت انواع كثير من ستاندات الجوالات، ولكن هذا أفضل نوع قد جربته إلى الآن، وبيفيد بالسفر بشكل كبير لأنه سهل وخفيف وعملي وثابت، ويساعدك تطلع بصور ثابتة ومميزة بالزاوية اللي أنت بيها. ال stand شريته وأنا مسافر، ولكن إذا كنت بيه أبحث باسمه وبرقم موديله.